متابعينا الكرام، اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد، اقتراح جديد، همزه جديده. كما عودتكم دائما، الهمزة ديال هذا الفيديو كما كتشوفوا معايا قفطان مطرز ديال الكريب، كريب كوريا، نوعية جيدة ديال الكريب، فيهم لوينات غزالين، نفس الموديل ديال الكبار هو نفسه للاطفال الصغار. كما كتشوفوا كيجي غزال بالنسبة للاطفال ابتداء من 4 سنوات حتى ل 14 سنه، والكبار من L حتى ل 3 XL. الثمن ديال الصغار 125 درهم والثمن ديال الكبار 160 درهم لا غير. الا كان كيعجبكم المحتوى ديالنا اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. راه كاين بزاف ديال الهميزات والعروض اللي هي غزاله بزاف وباثمنه اللي هي بسيطة بزاف. كنشكركم على المتابعه، الى اللقاء.